هذا تاع جولف 8 مثلا، هذا ال A3 ولا هذا الجولف 8 هذيك باش نعرفوا بلي التيربو تاعها رايح. حلقة جديدة من سلسلة معلومة قبل الافطار. طوموبيل تولي تاكل الزيت، تولي تدخن، التصفار، تبقى تسمع التصفار surtout في l'accélération. Oui. عندها manque tirage. Oui. توصل حتى t'emballer، بمعنى انها ت accélérer taper ولا ما راك محبسها، قلع المفتاح ولا جيب l'extincteur ولا شو دير. غير يقرقب الموتور باش الموتور يحبس. Oh, voilà. كاين اللي حتى خرجت له بياله كيما قلت، هذا كل شيء يديره هذا. كيف حتى وصل باش emballer ال moteur وال turbo؟ طاك شي emballer هنا عندها la turbine، هذا توربين هذا اللي نلعب به هنا، راك تسمع طاك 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 طاك. كاين واحد ال graisseur تاع الزيت اللي يزيت هذاك l'axe باش ما يشوفيش، كتطرطق la turbine، الزيت يولي يخرج direct مع l'admission، وال moteur يولي يتنفس الزيت. وخاصيه الزيت كما خاصية المازوت، الموتور يدور بها ويشتغل normal عادي. على بالك بلي l'auto تشوفها t'emballer قدامك، تبقى تضرب على حساب، تبقى تقول الزيت بالك مجهد على المازوت.